هل ينفع اصلا ان هو يدخل في علاقه من غير ما يدخل البيت من بابه؟ الوقت اللي احنا عايشينه، فانت لو هتيجي تقول له ما ينفعش، هو اصلا ما ينفعش، عرف وشرع ودين واخلاق ما ينفعش. ده ياخدنا لنقطه ايه بقى؟ ان انتوا الجيل بتاعكم كان جيل محترم بجد. يعني هل زمان كان في زي اليومين دول الشاب يتعرف على واحده ويرتبط بيها والكلام ده كان موجود؟ نصيحة لوجه الله، شوف نفسك ويبقى عندك شخصية وراجل متزن وراجل سوي نفسيا وتبني شخصية كويسة، وبعد كده قرر ان انت ترتبط. اعمل حسابك ان انت ترتبط مرة واحدة، مش ترتبط وبعد شهرين ثلاثة كل واحد يرجع لأهله. واعرف ان البند ده انت هتنقل نفسك من لا شيء لشيء. بما ان احنا وصلنا للنقطه دي بقى، انا عايزك توجه كلمه ورساله للشباب، ويمكن بس احنا اتكلمنا في النقطه دي اليومين اللي فاتوا وعايزين نتكلم فيها كتير الفتره اللي جايه عشان نوعي شبابنا. الشاب اليومين دول يدخل يتعرف عليها من غير ما يدخل البيت من بابه، وللاسف حصل مشاكل كتير، الشباب بتهدد البنات بالصور وحاجات كتير قوي قوي قوي. بس انا عايزك بس توجه كلمه في النقطه دي بالذات، تقول لهم ايه؟ عايز اقول لهم ان دلوقتي الشاب معهوش 3 جنيه في جيبه وعامل علاقة كبيرة جدا اكبر من حجمه وحجم اهله. هل ينفع ان الشاب يتعرف على واحده ويحصل البلاوي اللي احنا بنعرفها؟ ده ينفع او ما ينفعش؟ وايه اللي المفروض يعمله؟ لو انا اديته النصيحه وقلت له ما تتعرفش او ما ترتبطش يبقى انا راجل كذاب. فانا عايز انصحه، انت دخلت في علاقه تبقى قدها يا ما تخشش. هل ينفع هو اصلا أكيد ان هو يدخل في علاقه من غير ما يدخل البيت من بابه؟ ما احنا الزمن احنا متحدثين دلوقتي، في ابديت نازل للشباب. يعني مش عايزين نتكلم في نقطه الحديث ايه ولا الجيل الجديد ايه المفروض يحصل معاه، لا احنا عايزين نربي الشباب وعايزين نرجع بقى لتربيه الشباب على زمان. هنربي شباب، ما ترتبطش، ما تعرفش حد، وما تبنيش علاقه. اخش البيت من بابه. خش البيت من بابه ماشي. لا بجد والله عايزك توجه الشباب تقول لهم ما تتعرفش وما ترتبطش وما تعملش حاجه، خش البيت من بابه، خبط على الباب كده هتلاقي عمه بيفتح لك، والسلام عليكم يا عمو انا عايز بنتك، بس تبقى انت قد الكلمتين اللي انت بتقولها بس.